غيرك ما هذا مترو. شفت وشلون اشوفك غير، وكل غيرك امس من بالي طلقته. غيرك شنو غيرك؟ غيرك المن جاي، غيرك هم جاني وجني ما شفته. الله. بس انت وعلي وكلش قفلت عليك. عليك. ولو حطوا بصفك 16 انت انت انقفل قلبي عليك بقفل ومضة. ومضة. وسهم حبك نزل بحشاي. ومضة. ومضة تعال اسمع كتبت شلون. ومضة. ومضة بيها من ارد اوصفك شرد اوصفك. الله. فطاحل بالشعر عجزوا يوصفونك ابو بثينه، الناس عيون عندها وانت بس عيون. ادري شلون اعوفك واخذ عيونك، ادري شلون اعوفك واخذ عيونك. تحياتنا الى شخصكم الكريم. وين هذا والله ذولا مو واقطع. يلا كسبت. يلا اقطع. غزان الوقت وعمى بعين الوقت خلانا احبك يوم. الله. ورخصنا الرخيص وباعني بسوقه. كانت رايتي بيضة وشمس للناس، شفك وسخاها وصفت ملثوقه. عصفور العمر علمته تو يطير، ليش ترد لي بجناح مشبوقه؟ مثل مديون عندنا ما يسوق ارباه، ولك مثل مديون عندنا الما يسوق ارباه. لا تظن دوم العصا السوقه والنخل ذاك النخل ما ينحني للقاع، ولو طاح الرطب ولو تنحني يحثوقه. وصحيح اني فقير وبيتي ساترني وبنيته من الصبر طابوقه. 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 وصحيح انت حلو بس لا تظل مغرور، اكو احلى من الشكر والذوبه خاشوقه. الله. احلى من الشكر والذوبه. شنو هذا؟ شو تقول طيب؟ والله هاي مال خاشوقه جديدة. هاي جديدة حلوة. انا ايش قد ويعني انا ايش قد شارب. اي بس انا اقول لك صحيتها. اسمع هذا الشعر منسق تنسيق عربي انجليزي على فصحى على عامي. هاي جديدة، هاي جديدة وحصريه. كلش حصرية. بس هذا ايهاب والله سؤال. يا هل كاتلني طبعك البحر مرات تموج من تهيج ويقتل سكونك، ومن عيني جمر دو جوا دوا يسيل وتجرح دنيتي لما يضحكونك. عاجبني بصراحة البيك كل البيك، وحتى البيك يمكن مو حلو بدونك. اي بلغزك اعترف دوخت نصف الكون، وكم عالم اجيب وما يحلونك. يحلونك. رايد ليش وقت تبقى بجمودك هذا ما تدري بجمودك مات مجنونك. يا عم please ارجوك please لطفا كعف الخاطر الله فكر بدي يحبونك. الله. كعف الخاطر الله فكر بدي يحبونك. ايهاب داعش. طيب طيرين. والله والله خل اسوي. ايهاب المالكي طلع هذا ويانا من شنو؟ لا عمي عنده ابداعات شعرية. بس مالتك هذه لو مالتي والله. الله عليك. مالتي حصريا. اي والله انا طبعا انا اموت من الشعر، بس من انت تقرا بالقران عبالك. انت مخيل علي ادري مرة. زين احنا اليوم على ابو امير خيالي. اول مرة لي في على ابو امير صاحبي. طبعا مبينة من البنايات، بس احنا شيكاغو. طبعا لحد الان احنا بشيكاغو كل ساعة ندفع toll charge. شيكاغو هواي بيها toll charge. بس صار اليوم ملازم ثاني يوم استشهد. راح اراويكم شيكاغو ال downtown مال شيكاغو. كان ويانا بالمدرسة. وين؟